زور یار تلنی همرا شوبات ملمز سچک کیا آفتاب پرزلان شاهدین هویو جمال نازنین اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا صلاة تنجينا بها من جميع الأوان والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا دافع البليات اللهم يا كافي المهمات اللهم يا شافي الأمراض اللهم يا حلال المشكلات اللهم يا منزل البركات اللهم يا مفتح الأبواب اللهم يا رافع الدرجات اللهم يا مجيب الدعوات أجبنا عجلنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين